الحمد لله اني رجعت العمرة المرة الثانية، وهالمرة مع عائلتي. قابلنا في مطار جدة وتوجهنا مباشرة الى مكة. وصلنا اوتيلنا وهنا وين فاجأت امي باحلى اطلالة غرفة فندق في العالم. على اليسار. يا الكعبة. وعدينا كل ليلة عند الشباك نتفرجوا على الناس، وقمنا اليوم اللي بعده باش نبداو عمرتنا ونخليكم تعيشوا معنا الأجواء. صلينا وقعدنا للمغرب ورجعنا آخر الليل باش نبداو مناسك العمرة في البرود وأقل زحام. والحمد لله انه كانوا كل الخطوات مسهلين، من الطواف الى السعي، وشربنا زمزم ودعينا وكملنا حتى شروق الشمس اليوم اللي بعده. هذه كانت عمرتنا، وبعد توجهنا المدينة. نحكي لكم في الفيديو الجاي تفاصيل المدينة.